خرب بيت عقلك، ايه الجمال ده يا مزه؟ يا مزه ده غندالي كده وكده. ازيك يا قطه؟ ها استقبل يا ده. مش تعملي صنصليك ولا ايه؟ هادي شاندرينز. انت عايز ايه يالا؟ عايز اتجوزك يا بشة. الله، ايه وانت مفتكر هتجوز واحد زيك؟ مش عاجباكي؟ روح يالا، روح يا جدع. ايه بتروح الفتنس انت ولا ايه يا جدع؟ تعمل ايه يالا؟ اديني بوسة. يلا يا جدع، انت بتستعبط ولا ايه؟ ترى مش سايباك. الله، ده انا مخطوبه. طز، اديني بوسة. روح يلا، روح يلا، عمريتك في حته. ها طيب استني دقيقتين بس. هستنى دقيقتين بس، استنى. الله، دي البسكريبتة بتاعك؟ اه دي بتاعتي. والله انا كنت بهزر معاك وانا حبيتك وانت ايه جميل، ايه جدع. اديني بوسة. وانا مش انا اديني بوسة. خد بوسة. انا مش عايز كليب البسكليتات. يلا اسمع، يلا كليب البسكليتات. كليب البسكليتات، اوه كليب البسكليتات.